حاجات فيها دايركت بيشنت ريليشن شيب وحاجات سبورتيف يعني ايه حاجات سبورتيف مش فاهم. حاجات زي الراديولوجي الكلينيكال باثولوجي. يا نهار اسود الراديولوجي كلينيكال باثولوجي سبورتيف يعني قصدي ما فيش تعامل دايركت مع البيشنت. يا نهار ابيض كريم بقى يجوا ويقول لهم كده. انت شكرنا. طيب انت ليك اي ابروتش مختلف عن الابروتش اللي هو دي الثيري بتاعت الراشن دولز اللي هي دول جوه دول جوه دول جوه مركز جوه دول وقاعد يخبط في الكمبيوتر بتاع خارج براها. في دولز كتيره بالظبط يوصلوا كده على واحده بيخبط فيها مهما وصلها مش ممكن يجي المداها لانه مش ممكن يحتويها كلها لا يمكن. هو اسفا بيخبط في دول واحده. عارفين راشن دولز اللي هي كبيره جوه كبيره جوه كبيره جوه كبيره ده موديل من المودلز. فهو قاعد يخبط في واحده صغيره بس او كبيره بس مش قادر ياخد التانيين. ده اللي هل انت عندك او صغير رايك؟ هو احمد قال خلاص. ايه؟ قلت ان هو to treat patients to learn and to teach and to research. and to research. وفي حاجه ناقصه manage to manage. لا ما هو اول حاجه الواحد لما يعملها بيقول ايه يعني ايه الدومين بتاعي؟ ايه مجالي الاول؟ فلازم اول حاجه مجاله ولا ممكن ما يمشي في الشارع هو رايح حاجه الاقي حد مش عارف اعمل ايه يقوم يخرج بره الهدف بتاعه ويروح يساعده وده وارد. بس يبقى الموضوع بيتلخبط لان كل واحد مننا له مجال. المجالات بتاعت العمل الطبي 4 هم المفروض انهم كلكم تبقوا عارفينهم عشان الواحد يأدي في كل واحده حته عشان هو مش مسؤول بس انه يعالج عيانين زي ما ماجد قال. المهم يعالج عيانين هو عمره ما هيكفي علاج العيانين ولا عمره هيقدر يوصل علاج العيانين بالايديال اللي هو بس ركز على العلاج اللي هو في الاول في الاخر بخدمه. وفي الاول في الاخر العلاج ده ايه؟ احنا بنخدم الناس بس من خلال العلاج. عندنا حاجات غير الخدمه ودي حاجه كونسبتشلي لازم تبقى عندكم. احنا مش بنركز على الكلام ده في سنه اولى اول دكتور مش بنقول لكم الكلام ده بنقول لكم ايه؟ انه يلا خليكم اطباء خلاص. حتى الخدمه ماهيش كلها كلينيكال ماهيش كلها هرنياز وكوز فينز وهارت فيلير وليفر فيلير وانفاركتس زي ما شايفين. جالنا كورونا ده فكره مختلف خالص. حد منكم مهيئ انه يتعامل مع كده حد يقدر يقول حاجه على الكورونا ولا ازاي يعمل وقايه منها؟ في طب وقائي وفي طب كوميونتي وحاجات ثانيه كتير غير الكلينيك اللي احنا مركزين عليه. لكن خلينا بس عشان ما نطولش قوي عشان ما نقعدش نطول قوي لكن انتوا عندكم 4 مجالات للعمل يعني هتؤدوا في الطب من خلال 4 مجالات للعمل اللي هو خدمه او خدمه طبيه علاجيه وقائيه مش عارف الكلام ده كله. ادي واحده ما انتوش يمكن مهيئين لها 100% لسه. فعشان كده بيبقى عندكم مهم قوي الحاجه الثانيه اللي هي التريننج والاديوكيشن. كل طبيب بيبقى عليه انه يخدم في نفس الوقت يترين ويديكيت ويبقى ترينر واديوكيتور. هي دايما ديول تريننج واديوكيشن مع بعض. ما هوش دايما هما نفس الحاجه. التريننج جزء من الاديوكيشن بس مش كل الاديوكيشن تريننج لكن هما مع بعض في نفس الثيم. طب والتاني اللي هو احمد عليها اللي هو ريسيرش. ولازم عشان كده من الحاجات اللي انتوا لازم تعملوها لو ما كنتوش لسه خدتوا ريسيرش كورس خدوا ريسيرش كورس. حسني بيدي ريسيرش كورس قايل حسني خيري بتاع المسالك لكن مش شرط خالص تلتزموا بحسني فخدوا ريسيرش كورس. انكم في وقت من الاوقات لازم تعملوا ريسيرش. هتعملوا ريسيرش ليه؟ ليه هتعملوا ريسيرش؟ عشان ادفانس. عشان ايه؟ يعني اتعلم حاجه جديده. الريسيرش مش حاجه جديده. الريسيرش بيغير البراكتس مش بيعلم يعني فكر تاني بقى خالص يعني. بس المهم كمان حتى الريسيرش عشان الواحد لو عاوز يترقى حتى لو هو بيفكر من ناحيه ماديه بحته ماديه مش فلوس يعني ماديه يعني عائد برضه مش عائد مادي يعني عائد شخصي ايا كان العائد. بس يعني هو عاوز يبقى بروموتد ده يمكن يحتاج يعمل رساله عشان يخلص الدكتور عاوز رساله. طب يخلص الدكتور عاوز رساله. طب عاوز بعد كده يترقى يبقى يمكن يعمل ابحاث. يبقى حتى لو هو مش عاوز يعملها لغرض التقدم اللي هو طبعا البحث هو اعلى درجات الخدمات اللي احنا بنأديها. ابسطها الخدمات اللي احنا بنأديها هو روح اعمل سي تي تعالى اعمل باوبسي مش عارف تعالى يلا اعمل عمليه الكلام ده. وطبعا فاضل الحاجه الاخيره الايفالويت الايه؟ عادي يعني النهارده مش فارق خالص. انا مش فارق معايا خالص النهارده. ليه النهارده مش متنرفز خالص؟ عشان الجو يعني الجو يعني ما البلاد العالم ماشيه كده على طول. احنا بس ليه ما مش متنرفز؟ ليه مش متنرفز خالص؟
بالظبط عشان ما عنديش اكسبكتيشنز خالص. عندي اكسبكتيشنز انا غالبا محدش هيجي، فخلاص ما بقتش عندي. امتى الواحد بيتنرفز قوي؟ لما يبقى عنده، لما يبقى حريص قوي يبذل مجهود عنده اكسبكتيشنز عاليه. لكن كده خلاص انا متوقع طبعا النهارده هتيجوا مش هتيجوا، متوقع مش هتيجوا بالمنظر اللي شفته، قلت لا يمكن حد هيجي، بس مش مشكله. وعشان كده الواحد دايما يقول ايه، خلوا الاكسبكتيشنز واطيه، عشان كل ما الاكسبكتيشنز عاليه كل ما الواحد بقى زي ما شفتوا متنرفز قوي قوي لانه نفسه حاجات كتيره والدنيا زي ما انتم شايفين بتعمل فينا ايه، فخلاص. فنرجع نقول بقى الحاجه الاخيره، المجال الاخير اللي هو ايه؟ to lead. leadership ومانجمنت. طبعا they're different لكن at the end of the day they're the same thing. المانجمنت اكزيكتيف اكتر، الليدرشيب استراتيجيك وبلاننج اكتر، لكن هم الاثنين مع بعض. انتوا عندكم اللي ما خدش مانجمنت كورس يروح ياخد مانجمنت كورس عشان يبقى، مش لازم يبقى مانجر. خلوا بالكم الواحد بيعمل الحاجات دي زي ما انتوا ذاكرتوا، كارديولوجي وروماتولوجي وراديولوجي ومش عارف ايه، بس نايدر كارديولوجيست نور بيدياتريشن نور سيرجن يت. ففي فرق بين الواحد يبقى عنده فكره عن الحاجه اللي يبقى عاوز يتخصص فيها. ممكن حد منكم يبقى عاوز يقول انا عاوز ابقى مانجر، مش عاوز خالص امارس الطب اللي كان ماجد بيتكلم عليه، الطب الكلينيكي اللي احنا بنقعد نمارسه. ممكن واحد يبقى عاوز يبقى باحث، طبعا ممكن يقعد في معمل زي ما دلوقتي مش هو يحاولوا يطلعوا فاكسين الكورونا. طب احنا نعرف نعمله ده مهما اتعلمنا نعمله. احنا عاوزين معمل وعاوزين حد بيفكر ياخد الجينيتك ماتيريال بتاعته ويحاول يعمل له حاجات. فده طب من نوع مختلف خالص، ده طب بحثي عاوز معمل. يبقى عندكم 4 حاجات عشان واحد يكتمل النمو كطبيب، عاوز يبقى مكتمل في الاربعه. لو ركز على واحده هيبقى بيمتحن الامتحان النهائي، مش الامتحان النهائي بتاع الكليه. الامتحان في وقت من الاوقات الواحد يقعد مع نفسه كده يقول ايه انا عملت ايه؟ يا ترى وصلت الاربعه ولا عملت حاجه وحاجه؟ يبقى انا عملت كده ربع. مهما عملتها وانا هاخد ربع من ربع، مش ممكن اخد الربع كاملا، لا يمكن مهما عملت. يبقى ناخد 20 من 25، طب والباقي؟ فيبقى الواحد لازم يبقى عمل ايه؟ يبقى لمس في كل حته. يبقى عندكم 4 مجالات. يعني انتوا مبتدئين دلوقتي حاجه فتره ثانيه. الاول الواحد بيبقى عنده فينومين كده بيسموه الامبوستر، يعني انتوا حاسين انكم بقيتوا دكاتره، احنا مش دكاتره، احنا مش حاسين احنا دكاتره، بس انتوا هتبتدوا والواحد بيتغير. الاول بيبقى حاسس انه امبوستر يعني مخادع او مدعي ولا محتال ولا ايه. بعد شويه هيبقى بالعكس، يحس ان هو عارف كل حاجه ويجي للعكس، وبيعدي في ترانزيشن زونز لغايه ما يبقى جواه حاسس انه طبيب من غير ما حد يقدر ويتخانق. ازاي ما تقولش طبيب؟ ازاي هتشوفي من اسمي طبيب؟ لكن في الاول بيبقى عنده الاحساس. فانتوا عليكم دلوقتي تعملوا ايه؟ عليكم تحسوا انكم اطباء، تبقوا كوميتد ل4 حاجات. عندكم 4 مجالات، طبعا كلها في الطب لان في بحث غير طبي، لكن عندكم 4 مجالات. فعاوزكم بقى بوضوح كده تخلوا في مخكم انكم عندكم 4 مجالات، وكل واحد من دلوقتي ياخد ما يؤهله انه يعملها ويبتدي يشارك فيها. فاي حد عنده ريسيرش بروجكت يقدر يعمل فيها حاجه يشارك فيها. ابسط حاجه ان الواحد بيبقى ممكن يفكر في فكره، لكن ابسط حاجه الواحد ممكن يكولكت ديتا مع حد، يكتب شيت ويبتدي يكولكت ديتا مع حد. يبقى حد بيعمل رساله ولا بحث وهو يقعد يعمل له ايه؟ يكولكت الديتا بتاعته. وعندنا كذا حاجه اون جوينج في الاسم، عندنا كذا حاجه الامتياز اللي قبل كده والامتياز اللي دلوقتي والطلبه. عملنا اللي هو عارفين في جهاز كده صغير بيتشيك البروثرومبين، بدل ما الواحد مش لازم تكون فكره عبقريه، والافكار العبقريه ساعات الواحد ما يعرفش انها عبقريه الا لما تحصل. يعني مش شرط ان الواحد يبقى عارف ان هو ما يقدرش يقول ايه يلا ابقى عبقري، هو بيبقى يعمل حاجه ليها عبقريه. ساعات طبعا بيبقى عارف انها فكره خياليه، لكن فالواحد بيعمل حاجات صغيره وفي الاخر بتطلع حاجه كويسه او وحشه الله اعلم. عندنا البروثرومبين ده اوريدي بعتناه، عملنا سبمشن ما اتقبلش، عملنا مره ثانيه. طبعا مش معنى الواحد عمل بحث انه تروح هيبعته يتقبل يقوم يتقبل ثاني يوم، يعني مش كده خالص، ده قاعد يبعت ويبعت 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 عشان دايما الواحد فندم. لا مش خلاص، والقصص مليانه ان كل الناس اللي انتم شايفينهم ناجحين قوي دول ياما قابلوا فرص فاشله في حياتهم، وياما قال لهم انتم مش كويسين وكده. فالموضوع ما هوش بالسهوله دي. عندكم اول حاجه اهي ريسيرش، عندنا كذا بروجكت تانيين شغالين وحاجات هتشتغل لو انتم عايزين تشتركوا معانا، لكن مش لازم معانا خالص. خدوا ريسيرش كورس لو ما كنتوش خدتوه، خدوا ريسيرش كورس ايرو ستاتستكس وابيديميولوجي. ادي واحده مش هتكلم عليها تاني. الحاجه الثانيه اللي هي الليدرشيب والمانجمنت، دول لو كنتوش خدتوا فيه الكورس برضه ورث انكم تاخدوا كورس في الليدرشيب والمانجمنت، لانه زي ما انتم عارفين في وزير وفي عميد وفي رئيس جامعه، ودول كلهم ممكن يبقوا اطباء وممكن يكونوا مش اطباء. طبعا وزير الصحه لازم يبقى طبيب وفي اقوال اخرى ممكن ما يبقاش طبيب. ما ينفعش طبعا، حاجه بايخه قوي، الاطباء عمرهم ما بيحبوا حد ياخدهم ما يبقاش طبيب.
اولا لان هو هيبقى لما يبقى طبيب بيبقى ملم اكتر بالحاجات، ثانيا بيحسوا كده ان هم متميزين قوي زي حد تاني يجي ياخدنا ولا يديرنا ولا يعمل لنا جداول ولا مش عارف ايه. فانتوا عليكم على مستواكم البسيط اللي هو ظريف على فكره الواحد يعمل، عليكم تعملوا جدول، عليكم تبقوا متفاهمين مع بعض، عليكم تعرفوا الادارات والاجازات والامضاءات والحاجات الغبيه، عليكم تعملوا تنتخبوا كوردينيتور لكم عشان يبقى بيكوردينيت حاجات ما بينكم، عليكم تحطوا اسمائكم، انما عليكم تعملوا مجموعه على اي حاجه على الفيسبوك ولا اي حاجه، وعليكم بس. اوكي، يبقى اي حاجه ثانيه المانجمنت ليدرشيب. هنيجي بقى للواقع فعلا. يعني دول حاجتين، دول زي ما بيقولوا دول موسميين، دول الواحد مش بيعملهم على طول. اللي بيعمله على طول هو انه مضطر يخدم الناس على طول، بس هو مسؤوليته تجاه ان هو يتدرب، فهو بيبقى دايما ما بين نارين، انه عاوز يتدرب. ما احنا اتفقنا على البروفيجينيسيس بتاع اللي انا عملته الاسبوع اللي فات واعتذرت عنه خلاص. بس انا مش بمثل حاجه، انا لما بتنرفز بجد، وما عنديش فكره ان انا اتنرفز عليكم عشان اكبر منكم وانتم ما تنرفزوش. يعني عندي فكره ان احنا ند فاللي عاوز يعمل حاجه يعملها، ما عنديش مشكله. وانا ساعات ببقى هادي، ساعات ما ببقاش هادي، مش بضحك على حد يعني. لكن النهارده اتنرفزت قوي ليه؟ لان كنت جاي وعائشه كانت موضوعه كل حاجه وانا مستعد قوي، وطلعت كل حاجه على ولا حاجه، بس مش مشكله. فهنرجع مره تاني نقول ايه بقى، انه في حاجات اكتيفيتيز تبقى موسميه. الريسيرش ما هوش هو محور العمل، ممكن يكون الواحد حياته كلها ريسيرش بس على مستوى لسه شبه كده، ممكن يديكيت شويه وقت لده، لكن ما هوش هو المين ثينج. ولا المانجمنت، مش معقول كل واحد يقعد يمانج، حتى الكوردينيتور مش شغلته انه يقعد على المجموعه ويشوف ده مين وده مين وده مش مين، برضه مش كده. لكن في الاول وفي الاخر انتوا ما بين نارين، ما بين انكم عاوزين تخدموا وعاوزين تتعلموا. للاسف بيبقى عليكم النظام الطبي في العالم في اغلبيه البلاد بيبقى ظالم، لانه بيحط مسؤوليه كبيره قوي على اصغر واحد. في بلاد ثانيه بيبقى فيها كونسلتنتس موجودين في كل حته، الطوارئ وفي كل زي هنا مين اللي بيبقى في الطوارئ؟ ده لو في نايب، ده ساعات النايب مش بيبقى موجود. لا ما هو انتوا يعني، ما انا عارف الاحوال، يعني عارف الاحوال مش عشان حاجه، بس عشان انا بقى عرفتها من زمان قوي. فساعات الامتياز بس هو بيبقى لوحده، طبعا ده موقف كارثي انه حرام يبقى. وبعد كده نقول ايه، اصل الناس ضربونا، اصل الناس زعقوا لنا. طب ما هو ده مش عدل، لكن مش صباح الخير عامل ازاي؟ كفكره ازاي الواحد، انت اسمك ايه مش عارف، قول لي. خالد، قول لي ازاي الواحد يغير الحاجات؟ عاوز تغير حاجه ازاي تغيرها؟ يعني هو دلوقتي الساعه كام دلوقتي؟ مش عارف انا لغايه الساعه كام، مش عارف. بس احنا هنعمل اورينتيشن، هنتكلم عن دريسنج، هنشوف اشعاعات للطوارئ. يلا قول لي ازاي الواحد يعمل تغيير. انت عاوز تعمل تغيير ازاي؟ البلد تعمل تغيير ازاي دلوقتي؟ تغيير في حياتك منظومه، في اي حاجه عاوز تعمل تغيير باي حاجه. يعني عندك مشكله عاوز تعمل لها تغيير. هو احنا عايشين ليه؟ عشان نعمل تغيير. الا لو ما عملناش تغيير نبقى نوت وورث ان احنا نعيش. تغيير ايجابي طبعا. ايه؟ ايوه. بعد كده ابلان ان انا اغيرها ازاي. طب ما هو اغيرها ازاي؟ ما انا عاوز اعرف ايه الابروتشز تغيير الحاجات. ما في كومن ابروتشز تغيير الحاجات، في كومن ابروتشز. الامتياز وضعهم مش عاجبهم. بقى لهم من اما كنت امتياز، يعني من 30 سنه وضعهم مش عاجبهم ومش هيعجبهم. مش ده الموضوع. ازاي نغير الموضوع ده؟ قول لي ايه الابروتشز اللي في مخك؟ لا والله بجد، بس بسالك بجد والله، بسالك كتست يعني. يتكلم مثلا، يوصل الراي ده مثلا للاكبر منه، للاثوريتيز الاكبر منه مثلا بطريقه كويسه. طب والاثوريتيز يعني لو الاثوريتيز ما فيهوش، صباح الخير. لا انا مش انا دلوقتي بتكلم بعيد خالص عن كل حاجه، مش بتكلم خالص. انا بتكلم خالص بعيد خالص عن كل الكلام الوحش. انا بتكلم فعلا كفكره عامه، مش بتكلم خالص كافكار تنفيذيه ولا تطبيق ولا حاجه. زيك يا حسين، صباح الخير. طب كلمت الاثوريتيز يعملوا ايه؟ من الحاجات الفيكس الواحد لازم ياخد باله منها، ان هو طالما هو هيبقى يدار ما ينفعش يرمي الكوره في حد تاني. كتير واحد بيعمل كده، يرمي الكوره في حد تاني، يبقى هو اللي بيدار عليه الكوره في حد تاني، واللي التاني ده ما بيعملش حاجه بالكوره. فيبقى دي فكره ممكنه، بس المسؤول ده لازم يعمل ايه؟ هنغير ازاي برضه؟ هو خلاص وافق.
ايه نشتغل في دايره دائرة الممكن. لكن ممكن نقول ايه، احنا عندنا فلوس قليله، يلا عاوزين فلوس تايمز. ممكن عندنا قوانين وحشه، يلا نغير القوانين. لكن دي كلها طرق من برانا. لكن في طريقه ثانيه، ان احنا دايما الواحد يقدر يصلح لما تبقى عنده مشكله، فيظل 30% يقدر بنفس الاشياء لو هو بس قعد تنظيمها وتوجيهها يقدر يحسن نسبه 30 او 40%. يبقى انا عاوز اقوله ان الوضع اللي انتوا فيه ده، حتى الوضع اللي هو مش عاجبكم ومش عاجبني او عاجبنا او لا، ممكن الواحد من خلال نفس الاليات اللي عنده، من غير اي حاجه خالص، من غير ما مش عارف مين يتدخل، من غير طبعا لو عاوزين تزودوا مرتباتكم دي لازم هتبقى هي. ما عشان كده بقول دي بره اللي انا بقوله، بره اللي هو ايه، اللي هو باعاده توجيه الريسورسز وباعاده العمل الاصعب، ده ممكن يحسن الناتج بنسبه عاليه قوي. طبعا اصعب انه بيجي علينا كتير، لكن في نفس الوقت هو الحاجه اللي في ايدنا. الحاجه اللي في ايدنا دي حاجه مهمه، لان هي اللي في ايدنا طالما احنا مضارين. هنرجع بقى مره ثانيه نقول ايه يا ربي على حكايه الخدمه، حكايه التريننج قصاد الخدمه، تريننج قصاد السيرفيس. الطب سيرفيس في اواخر المنتهى سيرفيس. يعني زي ما الواحد بيروح مطعم، او زي ما الواحد يروح سوبر ماركت بيقابله حد بيعامله بأنهي طريقه. لو الواحد راح مطعم قال له روح جيب شوكتك وسكينتك وطبقك، هيقوم عامل ايه؟ انتوا نفس الكلام اللي احنا بنعمله. مش بلومكم. في فرق بين الواحد يقدر يابريشيت الحاجه ولا يقول ايه انا خلاص مستسلم لها. يبقى ايه اللي هيحصل لو انتوا رحتوا مطعم قال لكم؟ طبعا في مطاعم بتعمل كده، بتكوك الحاجه قدام الناس، وفي مش عارف ديش بارتيز وحاجات كده، بس مش ده العادي. قال له نروح مطعم، واحد قال له روح ما عنديش سكينه النهارده، روح جيب سكينه. هيعمل ايه؟ او يمشي يروح مطعم. لا مش رايح يجيب سكينه. لا مش رايح يجيب سكينه. بالذات بقى طب هو رايح مطعم، ده رايح يهزر، رايح يعني يقضي وقت ظريف. لكن لو كان بقى لف على مستشفيات كتيره وعنده حد بيحبه، والحد اللي بيحبه ده ممكن يكون ما بين انه هيعيش ولا يموت، وحد يروح يقول له روح جيب كذا، يبقى متوقع. يبقى قال له احنا نتفهم الناس بيعملوا كده عشان الناس مش ادب من الهوا، الناس عشان هنضغط عليهم قوي قوي قوي. احنا لنا ذنب. انتوا خلوا بالكم، انتوا مره واحده ورثتوا النظام على بعضه. انتوا بقيتوا معانا للاسف. انتوا كنتوا لغايه اول 29 فبراير كنتوا ابرياء. يوم اهو 12 ل 14 مارس بقيتوا ايه؟ تبقوا انكريمينيتد بطريقه جراديوال، لغايه ما هتلاقوا نفسكم وانتوا اكبر شويه ايه متعودين على كده. عشان كده الواحد لازم كل شويه يقول ايه والله انا عامل كده، هفضل اعمل الصح عشان ما بقاش مشيت معاهم. لكن هنرجع مره تاني نقول فالخدمه ادي خدمه قصاد ايه؟ قصاد تدريب. دي الكونفليكت. والواحد بيقسم الاكتيفيتيز اللي الاطباء بيعملوها، اذا كانت بتخدم ولا بتعلم. انتوا بالنسبه لكم مين اهم؟ اكيد. وانا حتى في حياتي لغايه دلوقتي ببقى عاوز كل يوم رجعت اقول ايه عملت ايه هيقدمني ولا خطوه. لكن لو بس earned my living ورحت كلت وشربت ونمت ورحت مريت على الاسم، يبقى انا عملت بس البيز لاين ده اللي هو طبعا روحي طبعا انا عاوزين ما عنديش اي طلبات اطلاقا. يعني عايزين بس نخلص علشان تمشوا، عشان كلكم تمشوا. فكنا بنتكلم على نقسموا الاكتيفيتيز لاربعه اكتيفيتيز: توب تريننج، توب سيرفيس، توب تريننج، توب. في الاول في الاخر احنا في كونفليكت ما بين عندنا ريسيرش وعندنا ليدرشيب مانجمنت. بس احنا في الاول في الاخر ما بين الكونفليكت ما بين ايه؟ ما بين السيرف ولا ترين. سيرف ترين. We're desperate to train and we are obliged to serve. Obliged because of the system, obliged because of our morals. مش هينفع نسيب عيان مش عارف محتاج ايه ونقول له ايه ماليش دعوه انا جاي بس اتدرب. وفي الطب على فكره الطب بس حاجه غريبه قوي فيه ان هو دايما الاثنين يبقوا مرتبطين ببعض. ما ينفعش اقول ايه جاي اتدرب يعني هتعمل عمليه تمشي. طب مين اللي هياخد باله من العيان؟ انا اللي هاخد بالي من العيان؟ مش معقول. يبقى الطب حاجه غريبه، ان ما ينفعش حتى لما تبقوا في الزماله ولا في اي حاجه وتروحوا في مستشفى وانتم متدربين هتيجوا تبصوا على العمليات اللي انتوا عاوزينها وتشتغلوا وتمشوا. لان ده ذات ميك سنس. امال مين يعني في نايب في المستشفى هو اللي هيوضب العيان وانتوا تيجوا تعملوه، او حد يعني معلش انتوا يعني قصدي حد يجي يعمله ويمشي؟ ومين هيقبل كده؟ فدايما الطب فيه الاثنين مرتبطين ببعض. ان انا بطبيعه الامر عشان اترين لازم اكون بخدم، لان هما الاثنين انهرنتلي او انتمتلي ريتد لبعض. فيبقى الواحد بيتكلم على دايما الكونفليكت ما بين ده وده. لو عمل عمليه، لو هو لسه ما عرفش يعمل عمليه، لو عمل عمليه يبقى ده بيتوب ترين وبيتوب سيرف. مفيش حاجه احسن اكتر من كده. سيرف ماكسيمالي وترين ماكسيمالي. او انترفنشن لو قعد في البيت،
لو قاعد في البيت انتوا عارفين في اون كول، في اون ديوتي، في اون تيك. اون تيك يعني بناخد عيانين، اون ديوتي يعني قاعد في المستشفى، اون كول يعني قاعد في البيت، بس لو قفل تليفونه هيبقى مشكله، ويبقى على مكان معروف هيجي في وقت قد ايه ويتكلم يرد ويجي، وما بقاش بيد. في بلاد بتبي على حسب ساعات العمل، مش بتبي كده. احنا عندنا كلنا بناخد اجر ثابت وخلاص، بس في اجر غير ثابت متغير على حسب انا عندي روتيشن في كام. الاونكول ملهاش دفع فلوس الا لو جه، عشان لو رحتوا اشتغلتوا في اي مكان الا لو جه وعمل حاجه. لو ما جاش هو قاعد في البيت وخلاص. ودي سيرفيس ولا تريننج؟ لا دي ولا كده ولا كده. قاعد في البيت ولا عارف يعمل حاجه، ولا عارف ولا بيترين ولا بيسيرف. لو هو اون كول، لو هو اون ديوتي بيسيرف. لكن لو هو اون كول يعني قاعد في بيته ومستني تليفون وقاعد متوتر وابريهنسيف، لو التليفون رن كل رنه يا ترى ده المستشفى ولا ترى حد تاني، دي ولا دي. طب ولا بيروح ياخد كورس، يعني في واحده الاثنين، وفي واحده ولا دي. ولما بيروح ياخد كورس ده هو ليه بيترين؟ عشان يسيرف. هو بيترين عشان يسيرف، يعني عشان لما الواحد يروح ياخد كورس ازاي يركب سنترال لاين بيعملها مش عشان سنترال لاين، عشان يعرف يركب سنترال لاين يقوم يسيرف احسن. هما الاثنين طبعا ده لده في الاخر، هو كله في السيرفيس في الاخر، لكن السيرفيس اقل، رغم ان هو كل السيرفيس هو اقل ليفلز بتاعت الاربع حاجات اللي احنا بنعملها. لو راح خد كورس يبقى ده بيتوب ترين، مش بيسيرف خالص. طب وايه اللي فيه سيرفيس وما فيش تريننج؟ زي ما الواحد بالظبط الديوتيز، واللي هو لما الواحد بياخد هيستي من عيان ويفحصه طالما هو ما فيهوش حاجه انترستنج جديده، فده بيبقى بالغرض السيرفيس، انه يتاكد العين هيعمل عمليه ويبقى كويس، وبوست اوبريتيف ما فيهوش ده كله، هيبقى بيسكلي هيبقى سيرفيس. فانتوا بتقسموا الاكتيفيتيز دي الاربعه دول. ازاي الواحد يترين في وسط الرابش ده؟ بلاش الرابش على فكره، انا دي كلمه غلط، لانه طبعا عارفين كل الحاجات اللي انتوا بتسموها ساعات بكلمه اللي هو عكس كلين، انتوا عارفين عكس كلين، بس انا ما بحبش اقولها وما بحبش اعيدها. لكن عكس كلين دي كل الحاجات اللي عكس الكلين هي اللي بتعمل حاجات الكلين، ان احنا ما بننضفش البيت وما بننضفش نفسنا وما نستحملش الصبح او مش عارف ما عملش ايه، هنبقى فيبقى ازاي الواحد في وسط الكلام ده كله يتدرب؟ ايه الثلاث طرق اللي انا دايما بحب اقولهم؟ ايوه، يبقى زي ما عفريته بتقول اون جوب تريننج. يبقى انا النهارده اون ديوتي وانا عاوز اركب، عاوز اشوف سنترال لاين، يبقى وقت ما يجي تركيب سنترال لاين ده وارد قوي، يعني ممكن اكون هنزل مش عارف واحد في الاي سي يو ولا فين هركب سنترال لاين. وقت تركيب السنترال لاين ده 10 دقايق، ربع ساعه، طبعا ده كلام وهم، يعني ربع ساعه، نص ساعه بالكتير قوي ربع ساعه. يبقى بس هانسينيويت في وسط اللي انا بعمله الربع ساعه دي. محدش بقى يقعد يزعجني في الشاز مرح الوقت النص ساعه دي، احجز دم خالص، اجيب دم خالص، واقعد تقع تحت وهم انه لازم الحاجه تتعمل دلوقتي. لا، مفيش حاجه كده خالص، ولو كانت كده غالبا الاوتكم بتاعها يبقى اصلا مش محتاجين نعمل كده. فقليل قوي طبعا مفيش حاجه كده خالص، دي مبالغه مش صح، يعني عمر ما الواحد مفيش حاجه كده صح بقى خالص، لكن قليل قوي لما يبقى الواحد حاجه لازم تتعمل دلوقتي، قليل قوي يبقى الواحد هينسينيويت زي ما فيدا بتقول في وسط اللي هو السيرفيس اللي هو بيعملها التريننج اوبورتيونيتيز اللي بتجيله. وده معناه انه يقلب كل سيرفيس اوبورتيونيتي تريننج 1. ان لما بيجي لنا واحد، لما انتوا بتروحوا بريفيرال او حد يجي لنا بريفيرال، يبقى احنا هنعرض الريفيرال ده عليكم على الامتياز اللي في الرايح لها ريفيرد الاسم. احنا كان عندنا في الاسم يبقى جاي لنا عين من كارديولوجي، يلا تعالوا شوفوا الراجل ده ماله، جاي لنا عين نشوفه، يلا شوفوا ده ماله. يبقى دي اصلا سيرفيس بس هنقلبها لتريننج اوبورتيونيتي، غير بقى المانيوال سكيلز اللي هي ركب لاين، ركب انجي تيوب، ركب كاتيتر، مش عارف ايه. يبقى اون جوب تريننج ادي واحده. الحاجه الثانيه اللي هو dedicated time to attend courses، ادي حاجه. والحاجه الرابعه الثالثه اللي هي مش ناتشرال اللي في الامتياز، اللي هو الانكابلنج، اللي هو جدول اللي احنا بنعمله من زمان قوي. احنا بنعمل الكلام ده من زمان قوي على فكره، قوي او تفتكروا ان هم اول ناس عملوه خالص. احنا بنعمل الكلام ده بقالنا عده سنوات، اللي هو الجدول اكتيفيتي. انكم عندكم جدول النهارده اللي انتوا بتسموه امضه الاوف، اللي والله ما اعرف دي ايه، مين اللي اخترع الاسم ده. خلوا بالكم في تيرمز كده خطر، فولنتير، نوت كلين، امضه الاوف. امضه الاوف معناتها ان الواحد يجي النهارده ملوش حد يطلب منه حاجه سيرفيس خالص، جاي اتعلم، يبقى له جدول، مش جاي فلوت. اصل هو لو جاي فلوت مش هيتعلم حاجه، جاي جدول. النهارده عياده، انا هقدر عياده النهارده، هقدر عياده طبيب، مش هقدر عياده كواحد يجي يقول لي روح اعمل كذا روح اعمل كذا.
وبعدين هم الاطباء كلهم على فكره بيعملوا في البلد دي بالذات، بيعملوا حاجات كتير قوي بتداون جريد شغلتهم كاطباء، مش انتوا بس على فكره، بس انتوا لسه مخضوضين من اللي احنا بنعمله فيكم او اللي بتعمل فيكم. يبقى عندكم 3 طرق هم، يبقى عشان نترين عندكم هم ال3 طرق اللي هم الديديكيتد كورسز. طبعا كل واحد زي ما حد قال، زي ما ماجد قال مثالي او زي ما خالد قال، بيحدد الاول هو ايه الجابس اللي عنده، هو عاوز يعمل ده، هو لسه هنا ايه الجابس، فعاوز يتعلم ده وده وده، ونقول لكم عاوزين تتعلموا ايه في الجراحه دلوقتي حالا. ويبقى كل مره ياخد كورس لها، يا اما يعمل اون جوب تريننج في اثناء الديوتي بيعمل الحاجه، يا اما الحاجه الثالثه اللي هي ايه؟ يا اما الحاجه الثالثه اللي هي انكابلنج، اللي هو انكابل السيرفيس من التريننج. ده unnatural، ده مش هينفع لما تكبروا. وانس تبقوا خلصتوا امتياز ده مش هينفع اني مور، لان مش هينفع انك انكابل التريننج من السيرفيس، مش بينفع. دايما الزماله اللي جايين معانا هنا بيبقوا عندهم قاعده كده، اقول لهم ده انتوا عندكم 36 ساعه شغل. هو في طبيب بيشتغل 36 ساعه؟ ما ينفعش. يعني هيجي من 9 8 9 10 11 12 1 2 6 في 6، يعني الساعه 2 يمشي. طب هو لو بيشتغل عمليه اقول لهم انا همشي دلوقتي؟ فما فيش حاجه اسمها 36 ساعه شغل، مش ممكن. واللي عملوا كده الدايركتيفز اللي عملوا كده في اليوروبيان يونيون وانجلترا الكلام ده افسدوا النظام. انتوا زهقتوا ولا لسه؟ ما زهقتوش؟ لا انتوا زهقتوا من زمان قوي يعني. انتوا يعني ده بينكم طار، بس ايه، نخلي الطار ده على جنب ما اتكلمش فيه، بس مش مهم. طب هو قبل ال 36 ساعه اللي كانوا بيعملوا ايه؟ بيفضلوا قاعدين لغايه ما النظام طبعا انا باجي لو رحت يبقى خير. النظام كده، هو نظام التعليم كده، الطبي كده. انا كنت بروح، فكنت وقت عملت اسيد شو عظم، فكنت بروح ايه، كنت بيبقى عندنا ويك اند من اول الجمعه الصبح خلص 2 الساعه 6، يبقى ابتدي الجمعه الصبح، الجمعه عادي، والسبت والحد دول ويك اند، فيبقى جمعه سبت حد 2. طبعا دي مبالغه، مش معقول الواحد يفضل قاعد 4 ايام قاعد بيشتغل برضه. ما هم لقوا عمليا فعلا ان الواحد اللي بيشتغل كتير قوي كده يبقى هو خطر عليه وخطر على الناس. بس في نفس الوقت ما يبقاش 36 ساعه، 36 ساعه دول هيخلصوا لو خد يوم 24 ساعه، يعني خلاص فاضل له 12 ساعه ويروح تاني، يعني في وقت تاني. خلاص مش معقول، مش ممكن. فيبقى ما ينفع، لازم الواحد يشتغل حاجه بتاعت هنقول 48 72 ساعه. طبعا السبيشالتي بتفرق من حته لحته، لكن 36 ساعه دول رقم وهمي قوي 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 قوي. المهم هنرجع نتكلم تاني على ايه. يبقى عرفتوا ازاي هترين اللي هم ال3 طرق دول، وعرفتوا انكم اثناء ما تبقوا اون ديوتي بتعملوا ايه وانتوا اون ديوتي. في 3 طرق للتريننج اللي هو انكابل، جدول اكتيفيتي. النهارده في الجراحه بيبقى عندكم ال6 حاجات تعملوهم. تحضروا مرور جراند راوند، غير المرور بتاعكم، عشان المرور بتاعكم ده الناس بيسالوني هو احنا ممكن نمر لوحدنا؟ ده انتوا كنتوا بتعملوا كده وانتوا طلبه، دلوقتي مش تيجوا ده انتوا كنتوا بتحبوا تمروا وانتوا طلبه لوحدكم، انتوا لازم تمروا لوحدكم. يبقى لكن في جراوند راوند، في كل اسم في جراوند راوند، في برزنتيشنز في اسمائكم، ما اعرفش عملتوا ولا لا لسه. حد يعمل برزنتيشن النهارده؟ وعندنا ايه كمان؟ عندنا عياده، عندنا عمليات، عندنا مناظير. عندكم هم 5 أو 6 حاجات. الطوارئ عندنا في الفاسكر موجوده، بدل المناظير في الفاسكر عندنا الاندو. فيبقى عليكم تحضروا دول. يبقى الجدول الاكتيفيتي بتاعكم غير جدول الاون ديوتي. يبقى ده جدول اللي هو ايام الاوف اللي عندكم هتحضروا هم 5 أو 6 حاجات. حضرتوا جراند راوند يوم ما رئيس الوحده بيجي والناس كلهم بيجوا. يعني دي نوع من المنظره ان الواحد يمر مع 30 واحد ولا حد يبقى سامع حد ولا حد حاجه، لكن ايه خلاص يعني اتس ان اكتيفيتي. الواحد بيحب يبقى اتعرف على كل حاجه. يبقى الجراند راوند والعياده والبرزنتيشن والعمليات والمناظير. لازم الواحد يبقى شاف صوره المنظار جوه البطن عامله ازاي. لازم الواحد يبقى بيعرف يادجست المنظار ازاي، ايه الادجستمنتس، الجاس اللي فيه قد ايه، انهي جاس، ايه الفلو ريت، ايه البريشر. في ادجستمنتس كده تبقى موجوده، مش هيروح يحضر كده وخلاص. لما يروح العمليات يبقى هو في 5 حاجات هيعملها. لما يروح العملياجات عليه يعمل شويه حاجات. عليه يعمل ايه في العمليات؟ ايه اللي بيعمله في العمليات؟ يلبس جون. اول حاجه ستيرلايزيشن. لازم يعرف، مش ستيرلايزيشن بقى، يعني سكرابنج. لازم يعرف يسكراب. يبقى لازم يتشاف بيسكراب، لازم يتشاف، مش يسكراب لوحده. مفيش حد يعمل حاجه لوحده، غير مقبول ان الواحد يعمل حاجه لوحده، مش مقبول وغير مقبول. يعني مش هتخانق مع الناس وامشي واسيبهم خالص. بمنتهى السوليداريتي الواحد هيطلب انه حد يبقى معاه. بس يبقى لازم يشتغل بتعقم، لازم يلبس جاون، لازم يلبس جوانتي،
ولازم يساعد، ولازم ياخد غرز، ولازم ياخد ستيبلز. يعني عنده في العمليات 6 حاجات يعملها. عنده 6 حاجات يعملها في العمليات. عنده 5 حاجات يحضرها، وفي العمليات عنده 6 حاجات يعملها، اللي هو لازم يعرف يتعقم ازاي، ويلبس جاون ازاي، يلبس جوانتي ازاي، ولازم يعرف كمان يعمل ايه، يساعد ازاي، وياخد غرز ازاي، وياخد ستيبلز ازاي. خلاص ده في العمليات. في الوورد عنده بري اوبريتيف فيز، لازم يبقى قادر يقول العيان ده جاهز للعمليه ولا لا. لازم هو بنفسه يعمل الكلام ده، لازم يبقى عارف الليسته، ويبقى عارف هو الراجل ده جاهز كانه نايب صغير، كانه نايب هيرجع لكل النواب في كل حاجه. يبقى في بري اوبريتيف فيز، يبقى عارف البني ادم ده جاهز للعمليه ولا لا. لانه مش انتوا يصعب عليكم لو حد يهمكم وجاي يعمل عمليه وتاجل مرات كتيره. ساعات ناس بيقولوا كده، بيقولوا ده الناس ده بيأجلوا، ده بيحصل عندنا بقى، انتوا اكيد عارفين يعني، واكيد شفتوا وبتشوفوا الستاندرد ان الراجل بيتأجل، ساعات سببنا احنا، ساعات سبب عدم الاستعداد. يبقى دوركم كبير قوي على فكره، دوركم انكم تعملوا ايه، تتاكدوا ان البري اوبريتيف ده جاهز. اما بقى بوست اوبريتيف ده مهم، موضوع مهم قوي، انكم لازم تاسسوا البني ادمين بوست اوبريتيف، ولازم تكيرفول الناس بوست اوبريتيف. يبقى عشان كيرفول بوست اوبريتيف في 6 نقط، الواحد بيكيرفول بوست اوبريتيف في 6 نقط قاعد بيعملهم. مين عارفهم؟ الدريسنج. عاوز يتكلم الدريسنج على طول. انت عاوز تعمل ايه؟ الدرينز. وانت عاوز تعمل ايه؟ ايه؟ الايه؟ يعني فايتال ساينز، اهمهم البلس. لكن الفايتال ساينز اول حاجه الواحد مش بيروح ولا بيشوف الدريسنج ولا الدرينز، هو اول حاجه بيعملها بيشوف الفايتال ساينز بتاعته اخبارها ايه. اول حاجه يشوفها الفايتال ساينز، البلس اهمهم. لكن طبعا الفايتال ساينز يبقى نبضه كام، حرارته كام، نفسه كام، الساتوريشن كام، الفايتال ساينز. بعد كده في ايه؟ بعد الفايتال ساينز في ايه؟ طمن على صدره بيكف. كونشسنس مثلا. ماشي والكونسيستنس. بعد كده اي كومبليكيشن. لا، ما انتوا دلوقتي كبرتوا قوي بقى، خلاص انتوا كبرتوا قوي. انا عارفكم مش كطلبه اني مور. الطلبه مختلفين اساسا عن الامتياز، ان واحد مخدوم واحد خادم، فرق كبير قوي بين الاثنين. المخدوم ده الناس كلهم بيحطوا له بتاع كاربت حمراء كده، لكن الخادم ده بياخد دماغه عشان بيبقى محتاج يلام ومحتاج مسؤوليات. وانتوا لسه مرفهين قوي نفسيا، ليه؟ لانكم مش متعودين على ان حد يطلب منكم حاجه وتلاموا، دي رفاهيه نفسيه شديده، ان الواحد ايه، انا مالي، انا ماليش دعوه. قريب هتبقى لكم دعوه بكل حاجه، فانتوا ترانسفورم دلوقتي، اجهزوا عشان تترانسفورم، عشان قريب قوي تمسكوا وانتوا نواب الناس بيضغطوا عليكم ايه ده، وساعات لا انا مش مشتغل وامشي، لا انا اعيط، وانا بعيط انا برضه، اوعوا تفتكروا ما بعيطش، بعيط مفيش مشكله يعني. يلا قول لي في ايه تاني؟ هتبص على ايه تاني؟ ستارت كومبليكيشنز هتعرفها ازاي؟ ما انت قلت فايتال ساينز، مش اغلبيه الكومبليكيشنز هتبان من خلال الواحد يبقى ضغطه عالي، ضغطه واطي، نبضه عالي، عنده حراره، نفسه تعبان. ما الواحد عارف الكومبليكيشنز ازاي؟ طب ايه كمان؟ ما انت قلت حاجه، مش انت قلت حاجه؟ دريسنج. تسمع نفسه ماشي. دريسنج. مش قلت في جرح؟ يبقى الجرح يبقى مهم قوي الواحد يبص على جرحه، ومهم قوي الواحد يعرف يغير ازاي. يبقى هو الواحد اساس حاجه في كوجنيتيف سكيل وفي مانيوال، يبقى وفي ايه؟ متركب له ايه؟ درينز وتيوبز. يبقى الفايتال ساينز والدريسنج والتيوبز اند درينز. الدريسنج مع الاريا اوف انترست، ممكن لو كان واحد عمل عمليه باسكولار يبقى يبص على السيركيليشن في رجله، واللابس والايمجز والتريتمنت، عشان يقدر يقيم. مهم تقدروا تقيموا جرح، مهم تقدروا تقيموا جريشن تيشو، مهم تقدروا تقيموا واحد بوست اوبريتيف، تروحوا تشوفوا الراجل ده بوست اوبريتيف ده عامل ايه، مش الاجابه كويس ولا وحش خالص، لازم الواحد يقدر يقيمه من خلال ال6 نقط دول. في المرور الواحد لما بيمر بيلخصوا ده الكلام، ساعات يسموه سوب، اللي هو سبجكتيف اوبجكتيف اسسمنت بلاننج. سوب يعني how are you today? This is how they feel. This is subjective. Objective, what do you think? What do you think about them? This is the objective, and then the assessment, and then the planning. Planning and plan ايه؟ يبقى maybe discharge, maybe consult, maybe refer, maybe continue, maybe investigate, maybe send to theater. I don't know, whatever you want. فاسمها SOAP. سؤال أكمل SOAP. Subjective, Objective Assessment Planning. بيقولوا الطبيب بيتقاس ب4 حاجات. طبيب الأربعة. دكتور هو يعني ايه objective what do you think يعني you ask someone are they well today? I'm not well today. They think they're not well today. They're in pain, for example. The limb is painful.
But when you palpate the pulse is there and it is warm and it is pink and everything. But this is the objective part, while this is the subjective part. Subjective relates to the subject اللي هو يعني موضوعي ولا غير موضوعي. الأوبجكت اللي هو الموضوع موضوعي ولا غير موضوعي، والسبجكت اللي هو ريفير للبني آدم. مين الأهم طبعا؟ الأوبجكتيفز دايما beware pain. beware pain. Do not take pain lightly. مش احنا عندنا كده تندنسي ان كنا شايفين حاجه كويسه تبقى كويسه، ساعات البين اللي هو اول بدايه الاشياء الوحشه زي الكومبارتمنت سندروم. الراجل جه عندنا كان عامل اورتيك انيوريزم، قعد كل شويه يجي لنا العياده عنده بين لا ما عندكش حاجه، عملنا سي تي لا ما عندكش حاجه، لغايه ما جاله هيماتوميس طلع عنده اورتيك انتريك فيسر. قعد يجي لنا يتردد علينا كل مره نقول له ايه لا ما عندكش حاجه انت كويس قوي، ايه بطنك فيها ايه لا اعملوا له الترا ساوند كويس لغايه ما جاله مره من المرات او هيماتوميس. طبعا ممكن تارجو كان عنده البين ده له علاقه ولا لا مش عارف، بس يعني do not take pain lightly. فانتم عندكم مرحله اللي هو بري اوبريتيف، مرحله انتر اوبريتيف، مرحله بوست اوبريتيف، ويبقى عليكم الحاجات اللي المفروض تعملوها الحاجات دي. يبقى انتم عندكم شهرين عليكم تعملوا شويه حاجات. ده التدريب، لان هو ده الحاجه اللي تهمني اكتر حاجه. عليكم تعملوا شويه حاجات تدريبيه. يلا قول لنا هم ايه بقى؟ عندكم خطه، محدش بقى يقول لي ايه اصل انا مش عارف بعمل ايه، لا عندكم انتم المفروض تبقوا عارفين كويس قوي بتعملوا ايه. عندكم شويه حاجات المفروض تعملوها. هتحسبوا عندنا النهارده فات اسبوعين، فاضل لسه شهر ونص. خلال شهر ونص دول انا عاوز اعمل ده وده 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 وده. ممكن يفضل حاجات ما اتعملتش؟ اكيد ده الواحد ممكن عمره كله يعدي ما يعملش، يعني فهيعدي يعني شهرين هو خلاص بناته في حاجات الواحد يكملها، لانه في حاجات زي الاساطر والاي في لاينز والسنترال لاينز والانتريكال تيوبز والارتيرال لاينز ومش عارف ايه تاني والرايلز، كل الحاجات تتحط مش بس في الجراحه، في الجراحه وغير الجراحه. عندكم اهم 6 مانيوال سكيلز اللي هم يوريثر كاثيتر، ان ان جي تيوب، ان اي في لاين، ارتيرال لاين، انتريكال تيوب and the central line. Some of them you may see sometimes, some of them you may actually do yourselves. عندكم 6 manual skills. Dressing a wound, the care of a catheter, قصدي the care of a drain. عندكم 8 حاجات manual هم. والدرين دي بيسموها تاكو، بيبقى تاكو. اختصار قولي عاوز تقولي ايه؟ لا ما الواحد لازم يرجع للاصل دايما. ما هو unfortunately there are no reference points around you. There are no reference points. انا بقعد اعمل نفس حاجات كتير قوي ارجع لها لاصلها. لما ارجع اقرا منظوري لها بيختلف خالص. فانتوا دايما ارجعوا اقروا الاصل. عشان كده لازم الواحد يقرا مش بس يشوف الحاجات. عشان كده قلت لكم ممكن تاخدوا كورس، مش بس كورس ممكن تدخلوا على اي فيديو تشوفوه على يوتيوب تشوفوا مش عارف ايه تقروا. مش شرط يكونوا صح برضه على فكره يعني برضه ما، لكن الواحد كل ما يقرا حاجات كتيره كل ما يبقى عنده الحاجه الاصح. لكن الواحد بيتعلم من الاول طبعا. عشان كده كلنا كنت لسه بقول كلنا معلمين. مش المعلم ده مش واحد بس خالص اتعاملنا على كده هو مش هيقدر، لكن كلنا بنعلم بعض. وهو النايب بيتعلم مين من الامتياز، بيتعلم من مين؟ بيتعلم من الاكبر منهم سنه. فيلا قول لنا بقى ايه الحاجات اللي عليكم تعملوها عشان نبقى خلصنا حتى الاورينتيشن دي. ايه؟ في روت الجراحه؟ في الروته بتاعت الجراحه. وطبعا وزيها في البطنه وزيها في الاطفال وزيها في النساء، لانكم في اي حاجه من الحاجات دي عليكم تحضروا مرور، تعملوا برزنتيشن، وتحضروا عياده، تحضروا طوارئ، تحضروا لو الطوارئ لوحدها، تحضروا اندو، تحضروا اول مناظير، تحضروا عمليات. والعمليات في كل حته زي بعضها. العمليات اذا كانت في النساء ولا في الجراحه ولا في اي تاني من السبيشالز كلها زي بعضها. يعني هي في اوفرلاب كتير. يلا قول لنا بقى. قول لنا اللي هو المرور، الجراند راوند. انا لسه هقول لكم في 3 حاجات تانيين هرجع للكلام ده حالا. بس الميجر بتاع عندكم بقيتوا امتياز كويسين او كنتوا امتياز كويسين، تبقوا عارفين العيين بتوعكم. لو انتوا عارفين الداتا بتاعت العيين اللي انتم مسؤولين عنهم يبقى انتوا امتياز كويسين. وده بتتعمل بطريقتين، انكم تمروا مرور كنتم مش مستنيين الجراوند راوند يقول لكم ايه. الجراوند راوند ده بياخد ديسيجنز وبيحسن معلوماتكم، لكن انتوا لازم عندكم بيز لاين انتوا بتحطوه. وغير انكم ما تختصروش الامتياز. انا اروح الصبح الديوتيز بتاعتي اهي اعملها وابقى انا كده عملت حاجات. دي غلط، ودي انتوا مسؤولين عنها تماما. واوعوا وانتوا هتبقوا قريب ان شاء الله
ان شاء الله. لا ده قريب قوي. يعني ده فات اوريدي اسبوعين، فات اسبوعين كده فات اسبوعين، ولسه بقى مش عارف السنه دي ان شاء الله شايله لنا ايه، الله اعلم ايه اللي هيحصل، ايه اللي هيحصل ان شاء الله. فيعني بسرعه هتبقوا امتياز. هتبقوا نواب. اول ما تبقوا نواب خلوا بالكم قوي على الامتياز، لانكم هتعملوا نفس الحاجات، هتقولوا اصل احنا مسؤولين قوي، اصل احنا مش وقت نعلم، اصل مش عارف ايه. الطبيب له 4 شغلانات يساووا بعض، اللي هو السيرفيس والريسيرش والتريننج والمانجمنت، له 4 حاجات. علمني اعلم الناس، ده جزء من يبقى الصبح وانا رايح حتى ونس فين الامتياز اللي معايا، حتى عشان ايه لو حد ضايقني اضايقه يعني. انا بحب اتونس بصراحه، بخاف جدا لما لوحدي، لما ابقى لوحدي خالص بخاف جدا جدا جدا. فبحب مش بتونس كده سوشيالي، لا بتونس بروفيشنالي، بيبقى معايا حد راي او كلمه حد يقولها، كلمه حد تاني يقولها، ده يطلع يجادل في حاجه تطلع صح. فيبقى فين الامتياز؟ بس ده موضوع تاني. بس هو ده فكره انه ايه، انكم عليكم تتعلموا، ودوركم انكم تتعلموا من دلوقتي. واي حد منكم يعرف حاجه يجمع الناس، ايه ده تعالوا شوفوا في ايه. ساعات بيبقى في ساينز وحاجات في الاسم ورث ان الواحد يشوفها ما شافهاش وهو طالب. يعني في حاجات شافها وهو طالب وزهق منها، لكن في حاجات بيبقى ورث انه يشوفها، يبص على انفستيجيشنز، يبص على تريتمنت، يبص على الحاجات دي كلها. اوعوا تحولوا الموضوع لموضوع ايه، عمرو اعمل الكلام ده النهارده، عليا اعمل سي تي ده واي سي جي ده واجيب دم لده خالص. مين عمله سي تي؟ انا عاوز اعرفه ده مين ده، عاوز اعرف مين اللي عمله سي تي. كلمه هي هتبقى كلمه. هو هيتعب؟ نبي هيتعب؟ طبعا. عمرو هيتعب؟ طبعا هيتعب، لانه هيبقى مضغوط. فراح يبص على البني ادم بس. فيبقى من وجهه نظر ده يبقى على الاقل هو بيحس انه بيعمل حاجه لحد، مش بيعمل حاجه للسته. الحاجه الثانيه انكم لازم تعملوا الورد راوند بتاعتكم انتم اللي خاصه بيكم، تروحوا تلفوا على الناس. يعني ايه من الحاجات اللي الطبيب لازم يعملها، انه يقدر يسكروتنايز البيبرز. ساعات الناس بيجوا لنا بفايلز كبيره قوي كده، يبقى الواحد زهقان قوي. معاكم دراج اندكس؟ حد عندكم كلكم معاكم دراج اندكس؟ كله معاكم دراج اندكس؟ انت معاك دراج اندكس يا خالد؟ طب ليه؟ الكترونيك دراج اندكس ابلكيشن، اي حاجه هارد كوبي. يعني الدراج اندكس نسيسيتي مانداتري. من الدراج اندكس الواحد هيفقد فرص كثيره جدا انه يعرف شويه ادويه كثيره جدا كل يوم، لان كل يوم كل واحد يجي له كل ما يبقى يبص على الادويه اللي بياخدها ولا هيبريسكرايب ازاي. اوعوا تكتبوا على ورق مشرشر، اوعوا ورق مقصوص من حته كده ومشرشر ومش عارف ريسيبي ايه. محدش بيعمل كده خالص. لازم يكتب اسم العيان ولقب العيان وامضه البني ادم الطبيب والتاريخ، ورقه محترمه، ويبقى بيستهجى الكلام صح ويكتب الفورم صح والدوز صح. فدراج اندكس نسيسيتي ده سهل قوي. سهل يبقى عنده الكترونيك دراج اندكس او يشتري دراج اندكس، ده سهل سهوله مخزيه. هنرجع بقى تاني، يلا قول لنا كده ايه تاني بقى. المرور والعيادات. المرور والايه؟ والعيادات والعمليات والمناظير والطوارئ لو كان ابروبريت والبرزنتيشن. ادي 6 حاجات. وفي العمليات الواحده بري اوبريتيفلي يبقى بري اوبريتيف اسسمنت optimizing people's chances to be operated and optimizing the chances of an outcome of a good outcome. وبعد كده انترو اوبريتيف بقى اللي هو اللي يلبس جاون وسكرابنج وجاون، يسكراب ويجاون ويدون يعني wear a pair of gloves ويأسيست ويسوتشر ويستيبل. وبعد كده post operatively الفيتالز assessment of the post operative individual و assessment of wound and assessment of a drain, removing stitches, removing staples. يعني هم الابيسود السيرجيكال بري انتر بوست. and finally شويه سكيلز اللي انتوا عارفينها. السكيلز اللي هي ايه؟ السكيلز اللي هي يلا السكيلز ال6 المشهورين اللي هم common to everyone. urinary catheter an NG tube endotracheal tube arterial line. نخلي اهم واحده اخر واحده IV line. خلي IV line وسنترال لاين. يبقى IV line وسنترال لاين وNG tube وurinary catheter وارتيريال لاين وايه واندوتريكل. مش عارف قلتها ولا لا. السته المشهورين endotracheal tubes and central lines. You may not have the chance to do these things immediately. خلوا بالكم انه الناس دايما بيبقوا عاملين مع بعض كده سياج ممنوع حد يدخل فيه الا لما يثقوا فيه قوي. inner circle، في inner circle لكل مكان.
فما تتوقعوش انكم تروحوا تقولوا ايه لو انا ما اعرفش حد منكم خالص جه قال لي هركب كذا، في الاغلب بقول له تعالى اركبها، بس في مش كل الناس يعملوا كده. في اوقات انا هبقى متغاظ جدا هقول له لا مش هعمل كده، هو ممكن يزعل مني بس ده بيحصل ساعات. بيبقى فكره الواحد عشان يعمل حاجه it takes time, it doesn't happen. انتوا عارفين فكره ان الواحد عشان يطالب بحقه حتى لو كان حقه عشان ياخده ده ارت اوف اتس اون، ما هواش كده حقك طب شوف مين هيديهولك. احنا ظلمه كلنا، انتوا اكيد عارفين. خلاص اورينتيشن خالص كده، خلاص اورينتيشن. يبقى انتوا اي هوب انكم عندكم خطه واضحه قوي انكم تعملوا مش عارف كام حاجه، او هتعملوا ايه، هتحضروا المرور وهتحضروا عياده، هتعملوا برزنتيشن، هتحضروا عمليات، هتحضروا مناظير او اندو او طوارئ، وتعرفوا تاسس that someone is ready for an operation، وتعرفوا تسكراب وتجاون وتجلوف وتاسيست وتسوتشر وتستيبل. And then you assess someone post-operatively, that you can assess them post-operatively, assess the wounds, you can dress them, you can remove the sutures, the staples, you can decide that they are discharged, and that you can insert a central line, insert an endotracheal tube, an IV line, an arterial line. مش عارف اللي قلناه. خلاص؟ كلير كات ولا في أي حاجة؟ نتكلم بقى دلوقتي كلمة على الغيارات، نغير ازاي؟ الساعة كام؟ 9:30 ولا كام؟ طبعا dressings are classified into two types, primary and secondary. The primary dressing is one that lies in contact with the wound, and the secondary is something that keeps the primary in place. Sometimes they both come together. دول adhesive tapes بنستعملهم. أنواع مختلفة منهم. لا قول لنا بس، ما هو مش هينفع هو كده. أنت منها ولا مين؟ ما قلتيش. يلا يا منى قول لنا كده ده إيه ده؟ وبص عليه من الحاجات اللي الواحد بيعملها كتير ان هو يقدر يقرا كل الحاجات اللي مكتوبه على البرودكتس اللي بيستعملها. يلا بيبقى يعني لها اسم دي تير ايزلي ماشي. ده ما فيهوش فورس، بس ده السيب تيب اديسيف تيب اللي بيستعمل العادي. من ضمن المزايا الكبيره قوي ان هو بيتقطع، مش محتاج مقص يقطعه، بيتقطع بسهوله قوي. لكن طبعا له مشاكل ثانيه، ملوش فورس فما يخليش الجرح يتنفس. وايه كمان بيعمل ايه كمان؟ يعني الرجي اللي هو السيلك تيب مكتوب عليه ايه؟ مكتوب عليه ميديكال سيلك تيب tears easily, does not cause itch, leaves no residue on the skin, store in cool place. اوكي ده معروف طبعا لكم. طب يلا شوفوا في ايه تاني. يلا ايه اسمه ايه؟ اسمه ترانسبور. في نوع تاني احسن قوي من البلاستر اسمه ترانسبور. يلا طلع حته منه ونقسم الحته، معلش طلع حته منه، طلع حته كده، هو حد مقسمها كده حتت كتيره اهو. ده ترانسبور. طبعا السلك ده بيبقى كمان من عيوبه الترانسبور بيتقص برضه بسهوله اهو، لان في نوع تاني. يلا شوفي النوع التاني ده اسمه ايه؟ ده اسمه ايه؟ ميفيكس. شكرا يا شريف. ده ماله ده مش بقى طعم، ده لازم له مقص. ده لازم له مقص. هيبقى ده دول كلهم يبقوا طول، اما ده يبقى لازم له مقص. ده ثانية واحدة يا شريف، ثانية واحدة يا شريف. اوكي؟ ما بيعملش الرجي. يلا قرينا على ده ترانسبور. طبعا الحاجات قالوا لنا كده ايه الفيتشرز الواحد لما بيوصف حاجه تيك بيها تبقى ايه الفيتشرز اللي بيوصف بيها؟ بتكتبها بالصوره ولا لا؟ ان هو في بورز ولا ما فيهوش؟ انه بيعمل الرجي ولا لا؟ انه ترانسبيرنت ولا لا؟ بيسيب علامه دي غالبا تبقى، لما بيسيب علامه تبقى غالبا دي كونتاكت ديرماتايتس، غالبا تبقى كده يعني. و دي كونفورمابل، بياخد شكل الاريا ولا لا؟ يبقى يلا قرينا على الترانسبورت ده ايه مزاياه؟ هايبو الرجينيك ايوه. وترانسبيرنت يعني احسن من واحد يقول ترانسبيرنت يقول سي ثرو بتدي البني ادم اللي قدامه احساس بان هو ده رو معاه، بدل ما يقول له بقى رو مش ترانسبيرنت، ده سي ثرو، يو كان سي ثرو ات.
ايوه ايه كمان؟ طبعا ايزي عشان الواحد ما يضطرش يشيله، وايه كمان؟ cuts easily, cuts easily, conformable, conformable, allows the skin to breathe. allows the skin to breathe. The features that you decide on when you're going to use certain. The fact that this is not present in this hospital doesn't mean that we neglect it. You'll not stay for the rest of your lives in this hospital. Even if you stay here for a while, you'll probably go and travel somewhere else. You'll go work somewhere else, and so forth. عندكم كمان أهو نوع تاني من أنواع التيكس الظريفة اللي ممكن نحطها من الأول. يلا اهو. لا مش قلبي خالص خالص. ده بس احنا مبسوط حتى منه اهو. يلا امسكي معايا من هنا وانا همسك كده. لا امسكي كده ايوه اهو. هنلزقه هي بتشد وانا بشد ده بيتلزق اهو. ده برضه سي ثرو وسيلف ادهيزف وبرضه بيرميبل. اسمه ساعات يجي تحت اسم انسايد. ده ساعات نلزقه. ده بيجي حتى ما مقصوصه، بس ساعات يجي بشيت كبير قوي عشان يتلزق الحته اللي احنا هنقريت عليها، يبقى بنقطع من خلاله. انسايد ايه؟ اوب سايد او انسايزي فيلم. اسمه انسايزي فيلم او اوب سايد. حاجه ظريفه لان هو ممكن الواحد حتى يلزق كانيولا بيه. انتوا شفتوا دلوقتي 4 products that can use to keep things in place. يلا قولوا لنا يا مان تاني. قولوا لنا what are the products and just show them please. دي اول واحده. ده السيلك تيب that is very popular. Silk tape is usually very popular. أيوة. يلا what features are you looking for whenever you're going to assess one of these products? What are the features that you're going to look for? التاني والبورز. يعني أول حاجة التاني. البورز. أول حاجة البورز. أول حاجة إيه؟ See through. إذا كان ترانسبيرنت ولا أول حاجة الفابريك هو معمول من إيه؟ الماتيريال اللي هو معمول منها. وإذا كان ترانسبيرنت ولا لأ. دايما الواحد يوصف حاجات بترتيب الاشياء، يحاول يوضبها ترتيب سبيشال، مكاني، زمني، اي ترتيب بحيث ان الواحد يقدر ما ينساهاش، عشان لو رم حاجات كده هتبقى راندم. يقوم يعمل ايه؟ يجي يفتكرها يقوم مش قادر يفتكرها. طبعا ممكن برضه كل واحد بيختار الطريقه اللي عجباه. طريقه الراندم ساعات بتنفع برضه. يبقى يلا قلنا ده معمول من ايه ده؟ ده السلك. And what are its characters? What are its characters? It's not transparent. بس الأول ما فيش pores. الأول بالظبط كده. الوقت برضه الواحد بيقسم حاجات static وديناميك. الأول هو بعدين يبتدي يقطعه بعدين يلزقه. نعمل إيه؟ يبقى مرتب بحيث ما ننساش نقطة. يبقى this is thick and it is not transparent and there are no pores and it cuts easily. أو tears easily and it causes allergy. طبعا all these forms of adhesives may peel the skin away when you remove them, and that is why when you remove something you don't want to tint things. بعد لما بيشيل بلاستر دايما يحط ايده تحته عشان قشر الجلد تنت، لانه بيعمل كده بيعمل تنت. لما يشيل حاجه لو شال بتاع ده عمل الجلد تنت يقوم الجلد حتى منه مش لازم كله يتشال، هو كفايه الابيديرمس الفوقاني يتشال يقوم يبقى عنده كانه superficial burn او superficial skin graft خد منه. فيبقى الواحد دايما هو بيشيل الجروح وما بيعمل كده تبقى very painful وبتنيود the skin. مش عاوزين تنس. you don't want tense, you don't like tense. يبقى خلاص بلاستر التيب اللي هو اسمه ايه ده؟ السيلك تيب. يلا ده transport اهو. it tells you, its name tells you, it's got pores, it's transparent, it's hypoallergenic, it tears easily. في حاجه هنا مكتوب عليه مين البلاستيك مكتوب عليه كده. طيب اهو مكتوب عليه ايه؟ hypoallergenic, transparent, cuts easily, conformal, allows the skin to breathe. اهو يبقى ده فين مكتوب عليه بلاستيك؟ ده مش عارف. بلاستيك تيب. اوكي خلاص يبقى ده. وبعدين بعد كده في وبعدين قلنا ده كمان. يلا قول لنا ده. مش
مش عارف ولا انا في الفابريك بتاعته مش عارف. transparent. ترانسبيرنت حط يقولوا ساعات سي ثرو يقولوا سي ثرو. حط على هعمل فقط. بس هو you can use it to dress anyone by the way. You can use it. Dressings come in two types. Dressings come in two types. A primary dressing and second dressing, and they can be incorporated into one. طبعا they can be incorporated into one. Some dressings will have a central part with an adhesive periphery. يبقى they don't need to come in two. لكن ساعات بيقولوا على primary dressing second dressing. الدريسنج ده ارت في حد ذاته. الدريسنج ده ارت. انتوا بتشوفوا دريسنج بتتعمل بطريقه وحشه قوي قوي. نتكلم عليها مره ثانيه بالتفصيل. والواحد لما بيغير بيبقى عاوز يلبس الورقه عندكم. الورقه دي كانت انا عاملها مع حسن المصري. هو دلوقتي مثالي بقى بلاستيك سيرجن في فتره مستقبل. عبد الله بقى معرفش مدرس ولا لسه مدرس مساعد في الراديولوجي. فهم الاثنين كانوا عاملينها مش عارف بقى سنه كام سنه من السنين الصعبه اللي احنا قاعدين نعدي فيهم دول. كل السنين بقت شكلها 2020 دي شكلها طيب قوي بصراحه. طيب قوي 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 قوي. دي هاجر دي اللي عاملينها وده انا اللي عاملها. هنتكلم مره ثانيه طبعا. لكن اوعوا حد يغير بايده. محدش بيغير بايده. محدش بيغير بايده خالص خالص. فكره الواحد يمسك الحاجه بايده دي فكره. انتوا حد منكم بياكل بايده؟ ممكن الناس ياكلوا بايدهم. مش عيب ان الواحد ياكل بايده. بياكل زي ما هو عاوز. ممكن الواحد حتى يمسك الابره بايده. بس لو كل بايده ممكن يحصل له مشاكل. لو مسك الابره عشان يخيط ايده بيحصل له مشاكل. الابره الجراحيه يعني. فعاده الواحد بيمسك بآلة مش بيمسك بايده. لان الناس عندهم تندنسي ان هم يمسكوا الحاجات بالايد. ولو كنتوا هتعملوا كده لازم تلبسوا جوانتي معقم. ما ينفعش تلبسوا جوانتي معقم. ان الغيار معقم. ايدكم مش معقمه. ايدكم تحت احسن ظروف نظيفه. واحنا الحمد لله قعدوا الناس يقولوا لنا اغسلوا ايديكم اغسلوا ايديكم اغسلوا ايديكم. محدش غسل ايديه لغايه ما مش عارف مين هجم علينا. ف يعني الواحد مش هيلبس جوانت مش هيمسك آلة. والآلة فورسبس ملوش لوك. Dressings forceps lack a lock. They haven't got a lock because they use all forms of forceps in order to hold dressings. A typical dressing forceps lacks a lock. It hasn't got a lock. It hasn't got a lock. Okay? فيبقى dressing forceps kidney basin. Do not pour betadine on wounds. Don't dip. اسمها dunk. Do not ما تغمزوش الغيارات جوه البيتادين. Don't put betadine on a dressing. You can put it on a piece of gauze because if you put it on a dressing, the cotton will sort of absorb all the betadine. The betadine اللي هو one of the very commonly used dressing products او يعني مش عارف اللي هو ايه البيتادين ده؟ ايه البيتادين ده؟ انتي سبتيك اللي هو ايه؟ ايودين. بدون ايودين. الابروتش بتاع الطبيب غير الابروتش بتاع الطالب. الطالب كفايه يعرف ايه انتي سبتيك مش عارف ايه. لكن الطبيب ما بقاش كده. وما تخلوش الفارماسيست اللي هم اصحابي نظريا او اصحابكم نظريا ياخدوا تشانس ان هو يقول لك بص اطباء مش عارفين حاجه الفارماسي والفارماكولوجي يلا احنا نبقى الفارماكولوجيست والفارماسيست. مش ضدهم بس هو يعني كل واحد يفضل في مكانه وخلاص. انا ما قلتش الكلام ده. خلاص ناقص ايه اخر حاجه نعملها؟ ايه؟ الميفيكس ده بقى اكتر حاجه. ده فابريك وده اكتر حاجه عاوزه مقص بقى. مكتوب عليه ايه اللي مكتوب عليه؟ This is one of a very famous Swedish firm. وهو مكتوب عليه انه it's self-adhesive fabric it's still conformable and it has to be cut and it's obviously not it's hypoallergenic and it's not transparent and it cuts in a very nice way. لها wavy way كده. الواحد بيعملها كده يعني يعملها كده عشان يفتحها. بيعملها كده وبعدين يقوم ماسك الناحيتين عاملهم كده ولازقه له ويفي لاين في الوسط. اسمه ميفيكس. ده فابريك ميفيكس. في البلاستيك وفي الفابريك وفي الايه السلك. في البرايمري والسكندري دريسنج فورسبس وبيتادين. ده الحاجات اللي احنا عملناها النهارده. هنقف بعد كده دلوقتي يلا يا عشان عشان بكره كده تبقوا عاوزين تشوفوهم او احنا